السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أخواتي الغاليات. اليوم جئتكم بوصفة طبيعية جدا مفيدة جدا صحية جدا وتعالج السعال والبلغم لدى الأطفال خصوصا والكبار أيضا. وصفة قد نغفل عنها كثيرا، يعني لما يمرض أطفالنا يعني نلتجئ فورا للدواء، لكن هناك وصفات طبيعية تفي بالغرض وهي صحية جدا قد نغفل عنها. اليوم وصفة طبيعية بسيطة جدا صحية جدا وغنية جدا. ما نحتاجه لتحضير وصفتنا لليوم الجزر. نعم، الجزر مفيد جدا لعلاج السعال. سنقوم بتقشير هذه جزرتين، وأنت على حسب الكمية التي ترغبينها بها. بعد نقوم بتقشير الجزر. الجزر يعزز من مناعة الجسم لمقاومة الأمراض ويعزز صحة القلب، يساعد في خفض نسبة الكوليسترول الضار بالجسم. وسنحتاج إلى طنجرة الضغط ليسهل علينا نضج الجزر يعني بسرعة. سنقوم بتقطيعه إلى قطع، إلى دوائر. كما قلت، وكذلك يساعد في التخلص الجسم من السموم، يسهل عملية الهضم ويقي العظام من الهشاشة لاحتوائه على نسبة عالية من الكوليسترول. يعطي للبشرة نضارة وجمال. كذلك هو مفيد جدا للشعر، يطيل الشعر بشرب عصيره وكذلك باستعماله كعصير للشعر، كخلطة يعني أو كماسك، ينعم الشعر كذلك. بعدما قمنا بتقطيع الجزر سنقوم بوضع كأسين من الماء، وسنضع الكل على نار متوسطة حتى ينضج لي الجزر جيدا. قمنا أخواتي بسلقه جيدا على النار. سنقوم بطحنها ولا زال ساخنا. سأقوم بطحنه بالماء الذي قمنا بسلقه فيه. أخواتي، هو العصير بعد الطحن ستقومين يعني بأخذ كأس وتقومين بتحليته بالعسل. أنا هنا لا زال ساخنا، اتركيه أنت حتى يبرد وحليه لأطفالك بالعسل، وحبذا لو كان عسل حر تكون نتائج جد رائعة. وأعطيهم يعني كأس، أو لطفلك يعني كأس على مدار اليوم، فهو لذيذ صحي حتى يعني مذاقه جميل جدا. قد تغفل بعض النساء عن هذا العصير السحري والصحي، يعني قد تغفل عنه لتحضيره، وأنا منهم حقيقة. فأنصح يعني باستعماله، حبذا لو يستعمل بشكل يومي للوقاية من المرض وخصوصا أمراض البرد، ولإعطاء يعني نضارة وصحة للجسم. هذا هو مشروبي الرهيب أو وصفتي الرائعة جدا والصحية لعلاج مشكل السعال للأطفال وللكبار كذلك. فهو فعال للكبار كما ترون، فهو على شكل يعني شراب رائع جدا. أتمنى أن تجربوه وأن يعني أن يفيدكم، وبألف صحة وعافية، يعني بالشفاء العاجل لكم ولأطفالكم. هذه هي وصفتي لليوم، أتمنى أن تعجبكم، ولا تنسوا الاشتراك بالقناة، وجزاكم الله خيرا.